السلام عليكم. كي راكم لاباس؟ غاية الحمد لله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اخواتي اخواني، كي راكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جبت لكم اليوم وصفة العرعار. اللي ما يعرفش العرعار، هذا العرعار مطحون. نتكلم على اخواتنا الشابات اللي ما يعرفوش العرعار، انما حنا كبارات كبر ربي سبحانه، حنا الامهات نعرف. هذا هو العرعار، جابوه لي فريش الشجره باش طب تاعه يبس تفضل، ومين يبس حطيته وغسلته ويبسته بالكوشه. هيك ديت الكوشه من حمات طفيت عليه وخليتها ويبس. ما شاء الله، شوف كشبات خضر. هذا العرعار مليح. ليش؟ امراض صدريه، الناس اللي عندهم الكحه، السعال الحاد، اللي ما ينفعش فيهم الادويه، معايا ومعايا، هذا هو الصح، هذا هو الدواء، العرعار. حنا بكري يقولوا جدود، يقولوا العرعار يقلع كل عار، وهذا هو الصح. العرعار مر بصح فيه دواء، كل حاجه مره فيها الدواء، رب ضارة نافعه سبحانه. هاد العرعار غادي نديرها لكم زوج وصفات. العرعار جبته فريش، دقيته في هذا مهرز. هذا مهرز بالمناسبه، مهرز اوبي سر سعادتي. هذا المهرز عنده ذكريات، عنده 64 سنه، مع الوالده تاعي دارت الكوزينه تاعها. وهذه الوصفه الوالد تاعي كان في عهد الاستعمار، كان عاد شاب مرض، مدخل السبيطار، المستشفى الطبيب قاوري قال له بلي انت راك خلاص، راك كونداني، محكوم عليك بالموت، خلاص عيش الشهور اللي باقي لك. الوالده تاعي تدق لها العرعار كل يوم، كل يوم، من ديك بالله دير، وديك بالله دير العقدات، ما كانت دير لا عسل ولا حتى شي. عرعار بالماء، ديرها مغرف من هكا، العسل غالي، العسل الاول مروك، خلطيه بالماء مغرف كيما هكا، خلطيها، ديرها بقطرة ماء ولا حليب صباح الفجر على الريق، الزوج تاعك ولا الابن تاعك، ولا انت في الكحه، ولا طفل صغير عادي نورمال، طفل صغير دير له وحده صغيره، وانما الكبير دير حبه، كوريها له على شكل حبه حمص شويه كبيره بالحجم، صباح على الخوا على الريق، كوريها له، بغيت كورها تولي على شكل حبه حمص، عطيها لها على الريق، ومن بعد ساعتين يشرب قهوه عادي لمده 3 شهور. 3 شهور. الاب تاعي ربي يرحمه كلاه هاد الوصفه 3 شهور. نهار اللي مشى للطبيب يدير كونترول، لقاه بدا يريح. الطبيب استعجب، قال له كيف انت تاكل حاجه امبوسيبل، انت راك كونداني، الريات تاعك صاي خلاص. قال لها ناكل عرعار. الطبيب بروحه حار، الطبيب كان يقول انت غادي تموت. الطبيب عاش عام ولا عامين من بعد هو اللي مات، والوالد تاعي زاد 60 سنه واكثر. الحمد لله، الله يرحمه ويوسع عليه. كاين الوصفه الثانيه، هو مر بزاف على بالك، هذا اللي قد يفوته، غير هكا بالحليب يبلعه حبه، يبلعها بالماء، واللي ما يقدرش خلطه بالعسل. انا ما راش عندي العسل، ما راش واجد لي، ان شاء الله في شهر جوان رسلت، قالوا لي في شهر جوان في هذا الشهر الداخل ان شاء الله يقطعوا العسل، نجيب فريش ان شاء الله، ونوريكم ان شاء الله لكم وصفه بالعسل الحر. كاين طريقه واحده اخرى افضل. حبه تمر، تجيبي حبه تمر من هكا، تقلعي لها النواه على العلفه. كاين الشباب ولا البنات ولا انتي ولا ما يقدرش المروريه، عمرك من هكا وبلعيها بلعيها، عطيهم يما ضغوها تصبح على الخوا، ويسرطوا على الخوا مدة 3 أشهر. 3 شهور، وروح اللي راه مريض يروح يدير راديو ورد لي خبر. انا ماش نزعق، هاد الوصفه تاع الوالده تاعي ماش نزعق، انا هذا ادويه مجربه وربي راه شاهد عليا. وهذا مهراز والدتي سر سعادتي. الله يحفظكم اخواتي، اللي عندها كاش حاجه من الوالده تاعها ولا من العزوجه تاعها،
تحافظ عليها وتدسها. هذا اساس الدار اخواتي. الله يحفظكم. في الاخير اخواتي صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ما تنسونيش اخواتي بالاشتراك، وادعوا للوالده تاعي راها شويه مريضه. الله يحفظكم اخواتي، والسلام.